هذا البرنامج يقدم لكم برعاية رويبة. تابعوا هذا البرنامج برعاية أريد عيش الإنترنت. إنتاج محتويات يقدم لكم هذا البرنامج. Un deux test ما فهمناش وش كاين ال son ما كاش، تجي تشوف غير الهبال يدور يدور، والساقي معنق الباقي لابسين ال combat، والياقوت وقف متواقي راجلي راهو en bas. حنفي الدخلي هذا ماشي mariage، هذا يا زوالي باين ما عندوش bagage. شلبي يدير ال son كاين غنية جديدة، اختك من الدوران اختك من الشيتا. شلبي شلبي اختك من الشيتا، حنفي حنفي خدمة راهي ميتة، والساقي والباقي والفيرمو وينتا، والياقوت اللي تلاقيه ديرو في الليستا. لا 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 لا. يا مريومة يا بنت الحومة اني في غمة. شكاين؟ خدم شوية الاحبال الصوتية مراكدين حبيبي. عاود 3 2. يا مريومة يا بنت الحومة اني في غمة. حبس حبس، هذا خصاتو حاجة. واش خصو؟ هذا خصاتو la voix. هيا عفط منا، هيا طبق. عندك خو واحد ما يبريزيك 50 سنت بدا هكذا. لاش الياقوت خليه يغني. ياقوت كي لابسه الاخضر الزنجاري اليوم. على جالك. اختي ما انا خاطيني. او c'est comment. وهذه يحصل بها شلبي. لا رابيدوس انا لازم نروح المرحه. رابيدوس. Buenos días señor حنفي. Ça va؟ Ça va؟ ما كش حاجة. واش بيك ترعاش؟ واش بيك normal؟ ها؟ Normal. هيا signature hop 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 هيا. تشاو. يا اخي les jeunes يا اخي. Non هاك هذا ترك. ما وشنو؟ 15 مليون. Non 15 تريسيتي 15 مليون. Non mais c'est pas possible. واش كاين؟ عندي استوديو ما عنديش وزين. اسمعي يا يما وين راكي؟ يا يما هاي وشنو هاد 15 مليون؟ وين راك؟ Bien sûr toilette محلولة مشعوله كلش الضو chargeur. راكم ديروا ال chargeur ها شارجيو ال portable تاعكم. ما راح تهبلوني يا la gare يا يما يا يما. 15 مليون خلاص. واش معناتها 15 مليون l'électricité؟ واش معناتها؟ معناتها راهو يسالوني 15 مليون. قاعد بوكا هيتسالي ها l'ANSEJ هيتسالي ها مرتي هيتسالي دوك رجعت سونلغاز هيتسالي. Un deux test. اي سقم روحك سقم روحك هنايا. اي بالعقل مادموزيل غلط كل شيء يجوز. لا حبيبي هذا ال premix حبيبي. صح شيخ. وغدوه ان شاء الله نروح نكملوها ان شاء الله. شنو كان حاجة روح لي في الليل ما تجينيش في النهار بالك. صح سلامة حبيبي. الله شيخ ريق البابا. لا suivant خويا. Oui man. ايه عسلامة حبيبي. Ça va bien لاباس؟ لاباس لاباس لاباس. اي man عطينا شوية واش راكم ديروا. انت rappeur. Ben oui. شوف في الراب عندي حاجة شابه، عندي في ال afro ال old school، وعندي في الزنقاوي حاجة واعرة ندير لك prix شباب حبيبي. ايه بصح عندكم في l'électro-technique دوك. L'électro-technique شوف باقي جيب له الموني جيب له. Oui monsieur oui monsieur كاين روز دربوكا كاين شوربة قرقابو le plat du jour monsieur c'est paella piano monsieur. راك تقعد بيا جاي ياكل السيد. خليه باين بلي جيعان. شوف حبيبي دوك انا نريقليك ما تكسرش كاع راسك. انا نخدم في الليل فهمني. اروح لي في الليل نريقليك بحاجة شابه راه نحبس لك مخك نحبسه لك حبيبي. هيا في الليل. إيه بصح اسمح لي في الليل ça consomme وكيفاش تدخلوا دراهم الدوم؟ يا زين ندخلوا دراهم خويا انا ال parolier وعليا حبيبي. هيا. باقي اروح اروح. Oui. سمع له حاجة في الراب واعرة. Okay. Yeah. Okay. Yeah. I'm gonna yeah. I'm gonna the mama. I'm gonna the papa. I'm gonna the. خلاص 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 قلع قلع تخدم قلع. مليحة مليحة، بصح هذه كاع الخدمة هذه consomme d'électricité. خلني في électricité انا يا خويا، خلصها الطمع تاع حنفي. شكون؟ الطمع تاع حنفي ما تعرفوش. صحيح عندك الحق. اسمع انت حقا واسمك، اسم الفني تاعك؟ انا طمع تاع حنفي. ايما سي حنفي كشفتكم خلاص، راحت عليكم. مش حنفي مش حنفي. نعرف نعرف. Un deux test، خليه يتيستي هو يعرف. خلاص مليحة هذه. نستهلك يا انا اللي بغيت با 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 هو اللي بغى با با با. شو حنفي عشان عنده فينا هكذا علاه؟ لا شحال تحبس؟ خلاه نستهلك يا خلاه. استاذ حنفي خلاص هاي فاريه، هكا عندنا abonnement تاع عامين باطل. بالعقل بالك يدك يا اخي كيف تفهمنا؟ كيف كيف. بس حنفي وشنو؟ انا نقرا لك كلش، هو اللي كان يقول لي جيبوا الغاشي. اقسم بالله بالثلاثة يا سي حنفي، غير كنت ندي 80% وانا ندي ب 20%. دابا كان نبداو نبيعو. خلاص شوف شوف دوك نقول لكم حاجة، ما كان 20% 80% الدرهم كاع نريكوبيريهم هكذا. هيا قيسني باك قيسني سي حنفي. وشنو ما تخافش، انا ما نعذبش، انا شوي gentil نعذب جيوبكم يا واحد الخباطه، تسرقوا l'électricité من عندي. انا واش ندير؟ هاد الخيط منين؟ دار الساقي. من ال compteur تاع دار الساقي، وهدايا من ال compteur تاع دار الباقي. معناتها كي تتلاقاو الزوج ال compteur ساقي باقي يخرج النور شمعنا. يقتلني بابا الله يرحمه، يقتلني. الله يرحمه. سي حنفي فيا ماشي في جيبي مسي حنفي، فيا انا مسي حنفي. علاه حنفي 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 حنفي. Un deux test ما فهمناش وش كاين ال son ما كاش، تجي تشوف غير الهبال يدور يدور. والساقي معنق الباقي لابسين الكومبا، والياقوت وقف متواقي راجلي راهو اومبا. حنفي الدخلي هذا ماشي mariage، هذا يا زوالي باين ما عندوش bagage. شلبي يدير ال son كاين غنية جديدة، اختك من الدوران اختك من الشيتا. شلبي شلبي اختك من الشيتا. حنفي حنفي خدمة راهي ميتة. الساقي والباقي وال virement وينتا، والياقوت اللي تلاقيه ديرو في الليستا. قدم لكم هذا البرنامج برعاية رويبة. تابعتم هذا البرنامج برعاية أريد عيش الإنترنت. قدم لكم هذا البرنامج برعاية إنتاج محتويات.